كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. سبحان الله. سبحان الله. كراما كاتبين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. سبحان الله. سبحان الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا